والله بالالاف بالالاف، بال200 واحد راحوا. انت كنت الطب العدلي الوالدة ما شفتها، كل المكان. واني والله ما نايم، افطر بالشارع مثل المجنون، والله العظيم افطر اقول والدتي ايه هنا بهاي الحمامات، لازم اشوف افر منها. شفتها هاي هسه بالجنة، هي وهذول اللي راحوا، واني قلت هذول شهداء قاعة الهيثم. لقيتها الجثة مال والدتك لو ما شفت، هذا رمات، هذا. بس هذا بقى. هذا. كم واحد من عائلتك؟ بس هذه والدتي، هذول كلهم اهلي، كلهم اهلي هذول. هذول شنو ذنبهم؟ جايين يفرحون، وانا قلت هذه مجزرة الهيثم لا يرحمها التاريخ. منو يتحمل مسؤولية اللي صار؟ هو هذا ابو القاعة وابو الحفل، وابو الحفل ان شاء الله والله راح نام رغد ولا كانه هو قرايبنا، ها، ولا كانه واحد توفى او واحد راح يقولوا راح تشوفوه.